موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود الخصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع اخيرا نزلت سيارة Rocket League اللي هي ال Ford Mustang. طبعا لو تشوفون هنا Ford Mustang موديل 65 شلبي، وفيه Ford Mustang ما ادري ايش هذه والله، بس انها Ford Mustang، بس انا متحمس لهذه اكثر. اليوم راح يكون المقطع عن هذه السيارة مثل ما شفتوا بالعنوان، وشوفوا كيف اللمبات حقتها، شوفوا كيف صدامها رهيبة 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 رهيبة، متحمس لها مرة، ويا رب ما تكون ثقيلة. طبعا قبل كل شيء اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندكم موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، كود VSL يخصم لكم 3%، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فانا اشتري منهم credit، بعدين اذا نزل شيء في اللعبة اروح اشتري من Rocket League واحط كود VSL لانه يفيدني من جهتين. كود VSL هنا ينحط لمدة 14 يوم، بس حبيت اذكركم يعني بعد 14 يوم شيكوا يعني في كود ولا ما في كود. خلينا نشتري السيارتين مع بعض ونلعب بالسيارة المنتظره. يا الله، بسم الله. okay هذه اللي نختارها. اوه هذا كفر شلبي، يا ساتر يا ساتر يا ساتر. خلاص شيخ احمد، والله ب 2000 شيء كويس يعني، السيارتين وكذا والله شيء كويس مرة. ناخذ سيارة جديدة وديني على ال Mustang شلبي. والله العظيم اني متحمس. يا الفخامة، والله فخمة، والله العظيم فخمة. نلعب كذا اللي هو 98، خلينا نختار 98، احس انه افضل من اللون العادي. اي نحط هذا كفر يا ابوي، وبسم الله ودينا على ال co-op. يا الله والله اني متحمس، بسم الله خلينا نجربها. طبعا انا الحين champion 2 division 1، اللي شاف المقطع الاخير مع سوما هو المقطع. اسمع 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 اسمع، يا الله الفخامة. شوفوا التيربو قاعد يطلع من وين. روح يا خوي، يا ساتر الصمله يا ابني، خلاص يا رب يا كريم. يوه وشو تكفى يا خوي. close one. لا ايش هذه الحركة؟ لا لا انت تستطيع، والله تستطيع، تكفى يا الله يا شيخ. امشي خوي، سبق يا خوي، nice. عطى ثانية، والله صعبة، والله انه طرب، والله انه طرب. تكفى تكفى. لا لا وش هذه؟ دقونا مع بعض. okay خرب على خويه، مدري ليش يخشها كذا. لا ما في فوز، ما في فوز. يا ساتر وش في، راح بعيد ذا. okay والله close اقسم بالله. ابغى اشوف الصده هنا الثانية، والله كنت قريب مع انه صدمني. شوف كيف. GG game اول باب الفشل. سيارة صراحة ما حق الطيران ابد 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 ابد، بس حق التبليك يعني ما اقدر اعطي راي في game واحد ابدا. okay عطنا، يا الله حلو حلو حلو. اهم شيء الفكرة شباب. هذا شاري Mustang بعد. nice، نفس اللون بعد اللي حاطه. okay ما ادري ليش سوى كذا بس okay. تكفى خوي، nice. لا والله ما طقها، وجربه يا عيني يمين، تكفى. اني اسف يا خوي بس الوضع يعني مثل ما شايف يعني. يا ساتر. okay ويصدم خوينا، يلا روح روح يا جنب reset. close close. what يا ساتر. يلا عطنا هنا، يلا assist، والله انه assist. يو nice shot، والله يا هو assist. يا ساتر يا ال assist. goal. عارضه، والله انه على بالي بيصد. what ايش قاعد يصير؟ وش قاعد يصير؟ يا ساتر والله يحب العارضة، وجاء مرة ثانية يحب الهواء. انا اسف والله اني اسف، والله ما ادري ايش صار، بس يا رب الخوينا يمديه يكمل. انا boost. okay no problemo no problemo. والله العظيم شفتها كويس يا خوي، رحت ولا ما ودي صار. okay no problem. والله خوينا شاتني. اهم شيء بعيدة. جول تكفى يا خوي، تكفى جولك. لا انا ليش تفلسفت ما ادري، والله ما ادري، والله ما ادري شنو 2-1 ضد ذولي، والله المفروض اكثر والله. خوينا نكبنا شوي الله يهديه. يا عيني shoot يمين، shoot great pass، thank you so much، والله thank you. والله جت جامدة. يا رب يفهم. ايوه عطنا close 1. روح يا ال assist. يا what. okay ما boost. والله كانت close صراحة، انا ما ادري شلون صد هذيك الكورة اصلا. nice nice nice. و GG well played. nice تكفى. جول. يا ساتر وش ذا؟ روح اسحبه تكفى، يدري ما معك boost. اللهم صل على محمد. روح روح ثانية. يا ساتر وش ذي؟ شط في يمين ويسار. والله مي بداخله شكله. والله شكله مي بداخله. يا ساتر ال assist. close 1. nice nice shot. شفت طرت معاه اصدم اي احد في وجهي، والله بأصدم اي احد في وجهي. great pass يا عيني يا شيخ، يا عيني اللي فهمني. ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه يا اخوي، ما عليه، غلطي من البداية. تكفى يا التعويض، تعويض سريع والله، تعويض سريع. بديت احب السيارة يا شباب، بديت احب السيارة. ما مي بخفيفه للامانة، مي بخفيفه، بس ما هي بثقيله ذاك الثقل. انا ما ادري ايش قاعد يسوي خوينا قدامي بس okay. ما ادري ايش قاعد يصير، والله ما ادري ايش قاعد يصير، حرام الهدف ذا يجي. خوينا مو موجود. لا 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 تخش لا تخش لا تخش لا تخش. اوحه اي المفروض اني اصدمه كذا. طيب تكفى تكفى لو تجي ذي، تكفى جولك. ساتر انا لازم ارجع والله، اخر ثواني لازم ارجع. انا ما ادري ايش كنت اسوي ترى قبل شوي، خوينا ما ادري ايش بهذلهم طقهم يا عيني. نقش خلاص خلاص جولك تكفى. بعيدة بعيدة. GG well played. والله لعيب خوينا، امانة ننصف اللعيب، بس جلد ذا ال game والله، جلدت صراحة. اللي بعده اللي بعده يا رب Middle East. يا رب تكفى جولك. يا الله اما شلون ما جت هذه هدف. great pass يعني اسطورة اسطورة والله، سوى المستحيل هنا. استمع والله نقشت من فوق تكفى. والله عليك nice shot، والله نقشت من فوق تنقشه جامدة. يوه nice. يا رب انه يفهم انه fake، يا رب يا رب. pre flip. يا ساتر انا وين رحت؟ يمديك خوي؟ عيني بسم الله عليك بسم الله عليك تكفى shoot. يا ساتر والله حاولت يعني خوي اعطيك assist ما boost. لا تكفى برا يقطعهم من الحظ، وش الحظ يا اخي؟ والله كان fake اليم. ناخذ boost قبله ونتبلك هنا. okay خوي خوي لا تخش لا تخش تكفى. ايوه روح الحين يمديك والله يمديك والله. يو nice shot. والله تبليكات والله تبليكات يعني صراحة. روح يعني هجت ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه. okay اخروا وقت لين خوينا يرجع. كمل كمل. يو حرام يا ساتر ال save، والله يا ساتر ال save. ما معي boost ما معي boost ما معي boost. يقطع من القهر. اخ قهر قهر. ما في boost. يا الله يا القهر. تكفى لمسه. والله العظيم اني بغيت اسوي fake بس قلت لا، الفرق واحد. كريت باس، ما له داعي كذا الفلسفه، بعدين نبلع، بعدين اصيح. نحتاج الفوز. easy خوي، مفهومه مقريه. حرام والله، حرام والله، قهر والله. okay طار مع بعض. لا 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 لا، الحمد لله. اي قولك بس خلاص، nice shot. انا اللي اشتركت ما ادري والله العظيم، ما ادري يا شباب، فقدنا هدف. ايش في يعني؟ تذكروا اللقطة ذيك اللي قلت شكلها عارضه؟ نفس اللقطة بالضبط. ماشيين boost ك بعد، الله يهديك. شوف اسمع boost ه يا اخي. قولك اوه ناشب ذا والله. شوف العرق اللي هنا اكثر بكثير من اليوروب مرة. okay الله يرفسني رفسه. روح روح يا ال ceiling، روح يا ال block الاليم. امشي يا ساتر يا ال bench، يا ساتر. جول. لا اشو يا الله يا الحظ. يعني اسمعني قال والله ما اخليه بخاطرك، يلا اعطيهم. تكفى تكفى. ايوه شو ما ابغى تجي هدف يا اخي، ما ابغى. جربه. nice صار تفلت خوينا، تفلت. ما ادري تفلت ولا اصدفت، بس جربه هنا جره اسطورية. nice والله nice. تكفى روح خلينا نفوز، تكفى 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 يا ميو ميو الاسطوري. يا اخي المفروض اني صادمك والله. شش صدمته. يلا جولك. nice shot يا شيخ، nice والله ضبطته والله. ولا جول، بس اهم شيء فزنا والله، اهم شيء فزنا. عيني عيني يا خوي، عيني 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 عيني. ضيع ضيع ضيع. okay اوه close 1 والله. GG well played. يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. لا تنسوا ال like، اشتراك، فعل زر التنبيهات. خلينا نوصل 800,000 في اقرب وقت، مرة طولنا. يعطيكم العافية، ان شاء الله استمتعتوا، ونراكم على خير في امان الله. سلام.